لا شريك له ولا نظير له ولا معين له، لا مثل له ولا مثال له، لا وزير له ولا مشير له ولا مقارن له ولا مكاذب له. ثم نشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني. قال تبارك وتعالى في مقام آخر: واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه. قال تبارك وتعالى في مقام آخر: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. آمنت بالله، صدق الله مولانا العظيم، وبلغنا على رسوله النبي الأمي الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك.